زهقت من الوصفات التقليدية بتاعة الفراخ وعايزة كده وصفة سهلة وبسيطة وفي نفس الوقت شكلها يكون حلو قوي في التقديم وطبعا لذيذة قوي. تعالي نقولك ايه، بس هنصلي على النبي ونقول اللهم بارك ويلا بينا. هتجيبي طبق تحطي فيه معلقتين كبار من الزبادي ومعلقة كبيرة من المستردة. هتضيفي معلقة صغيرة من الملح، وبفكرك لو بتشوفينا لأول مرة يا ريت تشتركي في القناة وتفعلي زر الإشعارات للكل علشان يوصلك إشعار بكل وصفة جديدة هننزلها بإذن الله. مستنية طبعا رأيكم في الكومنتات تحت كمان. بعد كده معايا معلقة صغيرة من الزعتر ومعلقة صغيرة من الروزميري. التوابل دول مهمة جدا جدا للوصفة اللي هنعملها النهاردة، لأنها هي اللي هتدينا النكهة اللي احنا بندور عليها. حلو الكلام. حلو الكلام. هاتي بقى كده معلقة صغيرة من البصل البودر وربع معلقة صغيرة من الفلفل الأسود. حابه بقى تضيفي اي نوع تاني من التوابل اللي انت بتحبيها وتفضليها اللي يريحك، بس اللي انا ضفته دلوقتي ده اساسي في الوصفه اللي معانا. هتضيفي كمان يعني تقريبا كده ربع معلقه صغيره او اصغر من الشطه البودر على حسب ما بتحبي. معانا سحر بقى هيخلي طعم الفراخ خطير. معايا نص كوبايه صغيره من ميه المخلل. عندك اي مخلل في البيت خدي منه كوبايه صغيره وضيفيها على التتبيله دي، بجد تحفه جدا. قلبي بقى التتبيله دي مع بعض كويس قوي. بصوا بقى ريحتها وطعمها خطيره، هتخلي الفراخ اللي عندك يعني من الاخر تحفه. معانا بقى فرخه كامله غسلينها غسله كويسه ومصفينها من الميه، وبصوا حاجه كده نضيفه وزي الفل. ضفت كمان رشه سكر على المكونات اللي في التتبيله. وهجيب بقى الفرخه بالشكل ده بعد ما صفيناها من الميه كويس، وهاخد عليها شويه من التتبيله من فوق ومن جوه بقى. يعني من الاخر غلفي كده الفراخ كويس جدا جدا بالتتبيله. وطبعا عملنا فتحة بين الجلد وبين اللحم على يعني على اساس ان احنا ندخل التتبيلة جواها بالشكل ده. وبايديكي بقى اعملي مساج للفراخ او الفرخة اللي معانا علشان خاطر نتأكد كده ان كل قطعة من الفراخ اتبلت كويس قوي. وطبعا زي ما اتعودنا ان اللحوم لما بتقعد وقت اكتر في التتبيلة بتاخدي منها طعم ألذ وريحة كمان ونكهة قوية جدا. فلو عندك وقت سيبي الفراخ في التتبيلة على قد ما تقدري. تمام. كمان فرمت فصين 3 من التوم على واحد شطة احمر كده، وحطهم بقى على الفراخ. ممكن تضيفيهم في اول مرحلة اللي هي مكونات التتبيلة. برضو غلفي بقى الفراخ من جوه ومن بره بالثوم والفلفل. بصوا بقى من الاخر تتبيله زي الفل يا جماعه. هكتب لكم باذن الله المكونات في صندوق الوصف، باذن الله الوصفه تعجبكم. هنركن بقى الفراخ على جنب كده ونسيبها تتبل كويس قوي. بعد كده ولعوا الفرن وسيبيه يسخن على اعلى درجه حراره. وجيبي بقى كام مكعب كده او كام قطعه بسيطه من الزبده، وهتبداي ان انت بقى تدخليهم جوه الفراخ. الزبده مع الخلطه او التتبيله اللي احنا عملناها دي هتديكي بصي بقى ريحه وطعم كده خيالي. جربوا الوصفه وعلى ضمانتي باذن الله. نحشي بقى الزبده كده بالشكل ده. الزبده على فكره مش كتير، انا مقطعاها شرايح رفيعه خالص بالشكل ده. جوه بقى وبين الجلد وبين اللحم وشويه بره، وظبط الدنيا كده. خلاص بعد كده بقى هقفل على الرجلين بخيط بالشكل ده كده. بس علشان خاطر المنظر العام ممكن تزنقيهم في الفرخه من تحت اللي يريحك. انا حبيت بس ايه يعني اثبتها كويس قوي. خلاص بعد كده بقى معايا كيس حراري والفراخ في الكيس الحراري من الحاجات المميزه جدا اللي بصراحه ما بتتعبكيش بقى في تسويه ولا تحمير والكلام ده كله. هجيب بقى كيس حراري بالشكل ده كده، وهجيب حبايتين من الفلفل، واحده فلفل رومي وواحده فلفل حامي، وليمونه كامله بالشكل ده، وثلاث حبات من الطماطم يا دوب بس اقسمهم نصين. وكمان معايا بقى شويه بطاطس، يعني انا قطعت بالظبط 3 حبات من البطاطس. ممكن تضيفي بقى اي خضار انت حابه تضيفيه. تضيفي بصل بقى، تضيفي بسله، تضيفي جزر، اي نوع كوسه، اي حاجه بقى. هاخد بقى معلقتين من التتبيله الخطيره اللي احنا عملناها وكمان مكعبين من الزبده، وهقلب الخضار الجميله دي بقى مع بعضها بالشكل ده. بصوا بقى شويه خضار هيستووا كده مع صوص الفراخ، وحاجه كده من الاخر تستاهل بقكم. هدخل بقى الفرخة كمان في الكيس بالشكل ده، وهقفل بقى على الكيس كويس جدا. وكل كيس حراري بيكون جاي معاه اللي هو القفل بتاعه، يعني بنقفل بكل سهولة. خلاص اهم حاجة بقى نعملها ان احنا هنعمل فتحتين في الكيس قبل ما ندخله الفرن علشان خاطر بس ما يفرقعش. وشايفين بقى شكل الفرخة مع الخضار يفتح النفس، حاجة كده من الاخر عظمة. خلاص هدخل بقى الفراخ دي يا جماعة الفرن على اعلى درجة حرارة. يعني تقريبا قعدت معايا بالظبط ساعة ونص. تمام. تعالوا بس كده اقول لكم هندخلها زي ما هي كده من غير ما نضيف سوائل ولا هنضيف ميه ولا هنضيف اي حاجه خالص. على اعلى درجه حراره وعلى الصاج على طول. وهسيبها بقى تعيش كده مع نفسها. وبصوا بقى لون الفرخه عامل ازاي. طبعا انا بتابع
اللون بتاع الفراخ بيتحمر منه لنفسه كده من غير ما تولعي شوايه ولا من غير ما تولعي اي حاجه خالص. تعالوا بقى نفتح على الفراخ والخضار ونشوف بقى الشكل الخطير اللي يجوع بجد. ولا الطعم بقى يا جماعه، بصوا بقى البطاطس مش مهريه ومستويه سوا مظبوط، والفراخ اظن واضحه وباينه قدامكم ان هي مستويه سوا على الاخر، حاجه كده من الاخر تحفه. شويه رز جنبهم بقى او شويه مكرونه وشويه سلطه وهتكون وجبه غدا زي الفل. هجيب بقى مكعب زبده صغير هلمع بيه الفراخ قبل بس ما اغرفها في طبق التقديم. ويا سلام على الريحه، مش قادره اوصف لكم قد ايه ريحتها وطعمها خطير. بصوا بقى الفراخ شكلها عامل ازاي، حاجه كده يعني شغل فنادق صحيح. مستنيه طبعا رايكم تحت في الكومنتات. وبصوا بقى الفراخ خطيره جدا، بالف هنا وشفا اللي هيجرب الوصفه، ومستنيه رايكم ومع السلامه.